السلام البنات، الحبوبات ديالي الزوينين. اليوم يا اختي رحنا درنا ال goûter، ما نعاودش لكم، انتم باغا تشوفوه دابا اختي. المهم مني تشوفوا ال goûter ديالنا عند بشرى، ايوا قولوا لنا الحداقه. قولوا لي اختي واش حادقه ولا ما حادقاش؟ قولوا لي اختي واش حادقه ولا ما حادقاش؟ مازال هادي راه ملي كطيب في اللاطه راه كتكون كلها متوله بحال هكا. البنات هادو محينشات كيجيو هنا رائعين. وهذا غادي مصوبه. وهذا مصوبه بشرى اختي، حتى هو غزال، ما نعاودش ليكم. وهذا مصوبه. وهذا البريوات، وهادو مصاوبين هما اللي الحوانت، الله يعطيهم الصحة والسلامه. منين شريتيهم؟ من اكادير. هادو من اكادير. الطبيقة ديال قنيطره. وسيري حتى من اكادير لهيه. شوفوا ها انتم البنات، ها البرية. انا والبريه الزمن طويل. وهاد الحليوات البنات صاوبتهم انا، هادي دوازاتاي. مرحبا بكم. اليوم يا اختي مشيت لديك الدويره ديالي وراه بديت نطيب نطيب نطيب. هادو تا هما من اكادير. من باش اختي راه جابت لينا الفاكهة اختي، وهذا البراد ديال بوشرى نتوما مالي الخير. طايره ليه الودن. بوشرى خصك شي براد في الصفر. الله يجيب لينا الرزق. ما نعاودش لكم بوشرى اختي اللي ضربها على الصفر. شريت بريق دابا نوريه لهم في الصفر. وريناه ليهم. وريناه ليهم البنات. انا غنديكم اختي تشوفوا اختي تشوفوا الصفر. الصفر ديالك فين هو؟ في الصالون. هانتوما اختي الصفر في الصالون. هاو بقاو معايا اختي تشوفوا الصفر ديال بوشرى. بوشرى اختي اللي ضربها على الصفر. هانتوما اختي، هانتوما اختي، هانتوما يا اختي، هانتوما هانتوما هانتوما. هادو هما اللي وريتكم في الفيديو اللي قبل. هانتوما كما شفتوا هادي راه شرات والله العظيم عندها العادية، عندها فحال هادي وهي بيض، ودابا شرات هادي شرات. المهم اللي ضربها على الصفر. هانتوما كتشوف كنشد فيها كنقول لها اللي ضربك على الصفر. ايوا عرفتي تما الدريه كلشي شاريها في الصفر. والله العظيم. شوفوا البنات، ايوا هذا الصالون ديال بشرى اختي المتواضع، راه يلاه بدلت بشرى اختي هاد الفراش. ايوا اش نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. ها انتم بقاو معانا. يلا صليت انا بشرى اختي، يلا صلينا صلاة العشاء. ايوا كما شفتوا البنات قلت لكم راه اللي ضارب بشرى اختي ضاربها على الصفر. هادي جابتها من القنيطره، هادي مالي شريتها كاع عجباتني انا سبحان الله. شوفي كي باينة دابا. ايوا اختي كلشي اختي على الشهادات، على المحينشات ديالي. ما نعاودش لكم راني حادقه يا اختي. البنات الحبيب ديالي كي جاكم اختي ال goûter، كنتمنىكم ديروا لنا les likes وديروا لنا التعليق الزوينين بحالكم يا الناس الزوينين. ايوا اليوم حنونتي راها جات عندنا. ايوا بزز يا اختي بالطلب والرغيب حتى كنصيفطوا لها الطلبة. عندك ما كيطلبوني ما. ها انتم سمعوا، ها هي غتشوهنا قدام المتتبعين. شنو؟ ما تشدينيش ما تصورينيش. لا ما كيسمع، قالت لك ما تصورينيش. والله ما كيسولوا فيا ما كيسمعوا. شنو بشرى كنسولوا فيها ولا لا؟ وخلها تقول اللي بغات. يا اختي يا اختي يا اختي سامعوا سامعوا حنونه اش كتقول علينا. ايوا كنتمنى منكم ديروا لنا تعاليق، وشكرا على التعاليق الزوينين اللي كيقولوا فينا الحباب. شكرا على واحد الاخت كتبت لي واحد التعليق رائع وعجبني هذاك التعليق. قالت لك علاش ما تستعاونوش هاد السيدة اللي كتستحق الدعم وكتستحق ال partage. كنتمنى منكم تدعمونا وتبارطاجيو لينا la chaîne ديالنا وديروا like الخوت، الله يسهل عليكم. ديروا اللايكات، ديروا لايكات وديروا تعاليق زوينين بحالكم يا ناس زوينين. لهذا الحباب ديالي الزوينين اختي قولوا لي كي جاتني يا اختي العباية هذه راه شريتها يا اختي، شريتها في هذا الصيف. وقلت ما غنبقاش نلبسها، لبستها مرة وثاني اليوم ثاني مرة قلت هذه غندوز بها العيد، غندوز بها صلاة التراويح ان شاء الله الا بقينا حيين في رمضان. كنتمنوا من الله يسهل علينا. انا ترى جيت من عند بشرى، هانتوما انا اصلا صاوبت شوية المسمن. راكم عارفين انا كنبغي ديما يكون عندي هادشي في الدار، هكا نجي من عند بشرى، نجي من الخدمة نسخن مسمنه ونفطر، نسخن مسمنه وندير ال goûter، فهمتوا؟ هذا هو المسمن ديالي. وهنايا البنات هذوك المحينشات راه طيبتهم هنايا، هانتوما شفتوا البنات طيبتهم هنايا. هادو هما المحينشات ديالي اللي طيبت، كيجيو رائعين البنات، كيجيو فنين. ما نعرفتش لكم كيفاش كيجيو. شفتوا هادي راه لاطه عامرة بهم، شفتوا البنات، شفتوا هادي لاطه عامرة بهم. صوبت هنايا البنات، هنايا باغا نصوب ديك الهريسه اللي شفتو في الفيديو السابق ديال الفلفله اللي جبت من السبيت، هي هذه. هذا الزيتون البنات راه جايباه من تازار تقريبا عام، يلاه حيدته من القرعة. دابا غنشرملو بالحامض باش يجي زوين الماكلة. وهنا جبت حوايج من عند بشرى باش نتعشى. وهنا البنات هنايا حيت زرباتني بشرى. هذه البنات هذه صوبتها زوينة، حليوه ديال الوزاتاي غزاله. شوفوا كي جات مفكعة وزوينه البنات، شوفوا كي جات، شوفوا تبارك الله، شوفوا كي جات غزاله. شوفوا البنات كي جات زوينة فنوره، باقا كاع ما كليتها. راك عارفه ملي كطيبي الحاجة راه ما كتقديش تاكلي، المهم كلشي مغطي كل حاجة غير رجعها لبلاصتها. ايوا البنات كما شفتوا والله العظيم جيت من عند بشرى مغيرة، سبحان الله العظيم جيت معصبة، ما عرفت مالي دي فحال هكا. شي مرات كتجيني تجيني هاد الخبطه في القلب سبحان الله العظيم البنات، عرفتي لا اله الا الله وصافي. جيت مdérangée والله العظيم. ومع العلم انني مشيت عندها بخير وعلى خير. مني كنت جاية دابا حسيت براسي بحال dérangée مع خويا، dérangée مع حنان، ولا شحال هكا دغيا كنتعصب، دغيا كيطلع ليا الدم ساعات والله وصافي. راه كل واحد كيعلم بيه غير الله، كنبارطاجيو معكم الزوينة والخايبه، ربي اللي كيعلم. الحمد لله وصافي. عرفتو واصله بيا الاخر ديالها اليوم، بخصوص في هاد العشية، بخصوص في هاد الساعة هادي. والله العظيم عرفتي نبكي، قلبي غيطرطق عليا. تشوفي شحال من حاجة كتجي ضدك، شحال من حاجة ما وزاد خلاص. عيط ليا واحد السيد يا ربي، حتى هو عنده قناة، قال لي راه كيديروا لك ال signal. ما عرفتش علاش كيديروا لي ال signal، واش عندي شي محتوى فاسد ولا ما نعرف، واش كنوصل شي حد بشي هضره، واش كندير الضرر لشي حد، ما عرفتش والله ما عرفت. ولكن كيقول لك واحد المثل، ما يصيبنا الا ما كتب الله لنا. بنادم راه غير تيخور فيه وصافي. ضرني راسي، مشيت جبت السيف غنشد راسي غنعقدو يا اختي، راسي غنعقدو، راسي ضرني راسي. والله ضرني راسي كنحس بيه غيطرطق عليا. البنات هاد الزيف تصاوبه ليا واحد السيدة في قنيطره، كتصاوب الزيوفه ما نعاودش لكم كتصرعهم. صاوبت ليا هذا في ال saumon، هانتوما كيما شفتوا صاوبت ليا هذا في ال saumon، هانتوما كيما شفتوا في ال saumon هذا، ومصاوب ليا واحد في ال rosé في اللون ديال الورد هذا، في هذا اللون هذا. هذاك ال rosé كنت واحد النهار درتو مشيت للخدمة، شفتو عندي واحد السيدة وتا هي وجهها عزيز، ما فضلتها قدامكم انا نحيدو من راسي والله العظيم باقي جديد ما مصبر ما والو، عطيتو عليها. دابا تا نمشي للقنيطره واحد نعاود ندير واحد اخر. الحبيب ديالي الزوينين، اش غنقول لكم، الحمد لله والشكر لله. المهم الحمد لله، راه مني كنقول لكم، راه مني كنهضر معاكم شوية القلب ديالي كيتفاجئ. ايوا دابا غنشرب واحد الكويس ديال الماء نبرد على قلبي بعدا. جبت بعدا هاد المية غنشربها. ما تخيلوش عيات فيا بشرى، جلسي الفران باقي محلول حيت عاد طيبت وخرجت مشيت عند بشرى. مشينا شفنا واحد المرة صاحبتنا وجارت بشرى اختي كانت مسكينه مريضه، ومشينا طلينا عليها. صاحبتنا حتى هي وحبيبه ديالنا، زعما ماشي ربي اللي كيعلم، الله يجعل ربي شافيها لوليداتها. مشينا شفناها وجينا، عيات فيا بشرى قالت لي جلسي تعشي، قلت لها لا اختي غنمشي صافي. عرفتو الدار هنا ما بقيتش كنجي لا كاع، والله ما كنجي لا قليل، بحال هكا ملي كنكون خدامه راني كنجي. مني هاد الايام راكم كتشوفوني ما خداماش، يعني راه ديما عند بشرى. ايوا هذا هو ال vlog ديالنا ديال هاد النهار. كنتمنى من الله يشافيني ويشافي العباد ويشافي القلوب، لحقيتاش القلوب راها صعيبة. راه كيقول لك ما حدك حتى حاضيني وربي عاطيني. كيقول لك واحد المثال، شربت بعدا مية، كيقول لك واحد المثال، الناس في الناس وبقى غير في مشيط الراس. انا عايشه في الدار هنا، وعايشة في دارنا، وعايشة مع خوتي ومع خواتاتي، والناس حايرين بيا. وانا مريضه غنموت، واللي كيدير شي حاجة ليا ربي هو اللي غيخلصو. لحقيت انا راني عايشه في الموت ديالي اللي خلاوها خوالجه، وانتم حايرين فيا، الله يستر والله العظيم. ودابا تخيلوا انسان داير واحد المحتوى كي partager الحياة ديالو، ماشي حتى شي حياة، الحمد لله والشكر لله. وهاد الحياة اللي انا ما عاجبانيش اللي كنعيش، والناس قاتلاهم على قلبهم، والله يستر تبقى يستر. دابا هاد الناس اللي كيديروا ليا ال signal ربي راه دايرها لهم في الكبده، راه حقيتاش الانسان مهما كينوض ويدير واحد الحاجة خارجه على القانون، عارفه هو راه مسكين كيحس بيه على الله وكيعلم بيه على الله. وهنا حبابي الزوينين، وشكرا على الناس اللي كدير لي تعليق زوينة، الله عليكم يا اختي، بصحتنا وبصحتكم محينشات. واللي تشهات اختي محينشات تجي اختي نصاوبها ليها.